أنا مش كافر بس الجوع كافر، أنا مش كافر بس المرض كافر، أنا مش كافر بس الفقر كافر والذل كافر. أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا فيك كل الأشياء الكافرين. أنا مش كافر بس الجوع، أنا مش كافر بس المرض كافر، أنا مش كافر بس الفقر كافر والذل كافر. أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا فيك كل الأشياء الكافرين. يلي بيصلي الأحد ويلي بيصلي الجمعة، يلي بيصلي الأحد ويلي بيصلي الجمعة وقاعد يفلح فينا على طول الجمعة. يلي بيصلي الأحد ويلي بيصلي الجمعة، يلي بيصلي الأحد يلي بيصلي الجمعة وقاعد يفلح فينا على طول الجمعة. يلي بيصلي الأحد ويلي بيصلي الجمعة، يلي بيصلي الأحد يلي بيصلي الجمعة وقاعد يفلح فينا على طول الجمعة. هو يلي دين قال وأنا يلي كافر عال، هو يلي دين قال وأنا يلي كافر عال، هو يلي دين قال وأنا يلي كافر عال. راجعوا الكتب السماوية، راجعوا كلام القادر. أنا مش كافر بس الجوع مش كافر بس المرض كافر. أيوة أنا مش كافر بس الفقر كافر والذل كافر. أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا فيك كل الأشياء الكافرين. أنا مش كافر بس البلد كافر، أنا مقبور ببيتي ومش قادر هاجر، وعم تاكل اللقمة بدمي وأكلك قدامك يا عمي، عم تاكل اللقمة بدمي وأكلك قدامك يا عمي. وإذا بكفر بتقلي كافر. معمم عالدول الغربية ومبلغ كل المخافر. أنا مش كافر، أنا مش كافر، عيدة أنت الكافر. أنا مش كافر مادام أنت الكافر. أنا مش كافر، أنا مش كافر. قلنا مين الكافر وعرفوا مين الكافر. أنا مش كافر مثل ما عم قلك، عم بتحطها فيك كونك شيخ الكافرين. أمين.